اهلا وسهلا البنات، كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير باذن الله تعالى. اليوم غنقدم لكم الشوربه ديال بوزروك او بلح البحر. هانتوما كما كتشوفوا كيشهي ولذيذ وصحي. كنتمنى كلكم تبارطاجيو هذا الفيديو فضلا وليس امرا. بارطاجيوه مع اصحابكم مع احبابكم باش تعم الفائده. وشكرا لكم، شكرا على التعليقات. كيجي على هذه الطريقه وعلى هذا الشكل. كنقدموه مع الطريفات نتاع الحامض، وكنقدموه صحي وزوين ولذيذ. ندوزو للطريقه والمقادير. هادو هما المكونات اللي عندنا باش نصاوبوا الشوربه ديالنا او الشوربه ديال بوزروك. عندنا هنايا مطيشه محكوكه، واحد البصله مشلضه، عندنا هنا بوزروك اللي غسلاه مزيان، غسله وخليته قطر. عندنا الربيع، قزبور ومعدنوس، وعندنا زيت الزيتون او زيت العود، واحد البصله اللي تكون مشلضه رقيقه، وعندنا هنا العطريه، عندنا الملح والكمون، خرقوم، فلفل اسود، واحد جوج دروس ديال الثوم، والحامض. هادو هما المكونات اللي عندنا، اللي بصراحه دغيا كتوجد هاد الشوربه وكتجي لذيذه بزاف. وغنقلي واحد شويه ديال الفريد للدراري. ما نساوش نديرو شويه د الملون، اللي بغى، اللي ما بغاش ما يديروش، ماشي من الضروره، غير باش يعطي واحد شويه د اللون. ما غنديرش بزاف حتى انا، غير واحد شويه. ندوزو للطريقه. كناخد زيت الزيتون، واحد 3 المعالق كبار او 4. كنضيف عليها البصل، بصله مشلوضه رقيقه. انا هنا درت وحده كبيره. كنرد البصله تشحر هي الاولى. كنرشها بشويه د الملحه باش دغيا تنزل ليا البصله، ما تبقاش واخده لي الوقت باش طيب، حيت الملحه فاش كنديروها على البصله دغيا كتنزل. وغندير معاها الثوم، نشحر داك الثوم مع البصله باش كيطلق واحد اللذه. نخليوهم ينزلوا واحد شويه. بارطاجيو البنات، ما تنساوش باش تعمل فائده على الجميع فضلا وليس امرا. كنجيب صوص طماطيشه او صوص طوماط. انا حكيت واحد جوج اليوم كبار، حيت لهم الزريعه وعاد حكيتهم، واللي بغى يقطعهم كارويات يقطعهم، كيبقى لكم الاختيار. كنعمر داك الزلافه بالماء، الماء ديال الصنبور. اللي بغات تسخنو ديرو سخون ديرو، اللي بغات من الروبيني او الصنبور ديرو.
بعد ما زدت غزله في هذا الماء غنزيد العطريه كما قلت لكم، الملح، شويه ديال الكمون، شويه ديال الكركم، وشويه ديال الفلفل الاسود او الابزار. هادو هما المكونات اللي عندنا. وما غنساوش الملون كما قلت لكم، غنزيد غير شويه، واللي ما بغاش يضيفو يستغنى عليه. كما شفتوا ما درتش بزاف. غادي نخليها واحد شويه حتى طيب. ما نساوش الربيع اللي فيه القزبر ومعدنوس، وتقدروا تضيفوا حتى شويه د الكرافس، حتى هو كيجي زوين في هذه الشوربه. اولا ورق سيدنا موسى حتى هما كيضافوا، انا ما بقاوش عندي. خليكم معايا، كملوا بداو الفيديو من الاول حتى الاخر باش تنجح معكم هاد الشوربه وغتعجبكم. مره مره نحركوا الشوربه ديالنا، نشوفوا واش باقي فيها الكميه ديال الماء كافي. دابا غناخذ بوزروك كما كتشوفوا، دابا راه مسدود دغيا دغيا كيتحل، غير كيدخلوا شويه ديال الطياب كيتحل. من بعد كيتحل كتخليوه كيزيد شويه ديال الطياب وعاد نقدموه. نحركوا الكل، نسد عليه ونخليه واحد شويه وغادي تشوفوه كيفاش غادي يتحل. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله، ها هو كله تحل. خليت واحد شويه د الربيع حتى الاخر باش يتلقي داك النسمه ديال القزبر ومعدنوس وطريفه الحامض. الحامض كيتواتى بزاف مع فواكه البحر. كنخليوهم واحد 5 ديال الدقائق وكنقدموه. ندوز نقليو الفريت مع الوليدات. كنتمنى تكونوا كتجربوا هاد الوصفات وكينجحوا معكم ان شاء الله باذن الله. هذه الشوربه اللي بصراحه ساهله وزوينه بزاف وصحيه. صافي كما كتشوفوا السوبه ديالنا او الشوربه وجدات كتجي على هذا الشكل. ما كتاخذش وقت طويل، دغيا كتوجد. ناخذ واحد الطبق اللي غنقدم فيه الشوربه اولا صراحه ريحته غزاله وكيشهي. ما تنساوش تشتركوا وتابونا وتلايكي وتخليوا لي تعليق بحال ديما يكون زوين بحالكم. شكرا للبنات، شكرا للجميع.
كيجي على هذا الشكل، كنقدموه بالصحه والراحه ان شاء الله مع وصفه جديده. وما تنساوش تبارطاجيو بارطاج. كنزينوه بواحد الطريف ديال الحامض، كنحطو حامض، اللي بغى يزيد الحامض يزيد، اللي ما بغاش راه كافي، راني ديجا درت فيه الحامض، مع شويه ديال الفريت. بالصحه والراحه مع وصفه جديده ان شاء الله بحول الله. عيد مولد النبوي يدخل عليكم بالصحه والسلامه وبزيد الرزق وباش كيتمنى كل واحد. مع السلامه.